عيدكم صباح الخير، صحة عيدكم، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم ان شاء الله يا ربي. كل عام ان شاء الله يا ربي نعاد علينا بالصحة والهنا مع الاهل تاعنا، ولادنا يا ربي كامل. وهذا هو العيادة تاعنا. بسم الله بسم الله بسم الله. هذا الاب ديالي. الكبده تاعنا دوك نحو لها كاع هاد القشرة، الجلدة هذه الرقيقة نحو لها parce que هي اللي تشدها في الطياب. هذه دوكا كاع نحوها كما راكم تلاحظوا معايا. انا دوك نحكم كاع نكمل نحيها، بديت هكا شوية باش نوري لكم. هذه لازم تتنحى، راكم تشوفوا هاي ليك تتنحى facilement. كيفاش قطعناها بعد ما نحينا لها الغشاء ديالها الرقيق، قعد لي شوية برك اللي ما وين نلصق وما تنحاليش. دوك نمارينيها، نخليها تشرب la marinade تاعها ونديرها على الطاجين. هذه الكبده تاعنا ديال الملفوف، mais هاد الخطرة بدلت. شوفوا les épices كيما شريتهم مازال ما نحيتهمش، بصح باش نقول لكم هذا les épices تاع الشوا يندار لكلش، للحم للكبده، وين ديريه تشوي به. هذا les épices تاع اللحم حبيت من اختياري نزيدو parce que فيه بنه. هذا شوية كمون وهذا راس الحانوت. الكبده انا ما نديرلهاش فلفل الكحل. دوك هادوما نحكمهم نمارينيهم في الكبده ديالنا. دوكا نبداو، راكم معايا. الكبده اللي عندي كاع نمارينيها. donc الا درتو شرموله ما تنساوش هذيك البنه تاع المغرف تاع الخل هي الاخرى. mais انا دوك لا راح نديرها على الطاجين نشويها. ما ننساش الملح وعادي هكذاك. مايونيز دايما مشاركة معايا في كلش. نزيد لها شوية زيت كيما شفتوني ما كثرتش. تقدري ديري لها سنينات توم، بصح على بالي انا ما يحبوش التوم، بابا وخويا ما يحبوش بنة التوم كامل، اما انا ما نخسر لهمش الماكلة. هكذا نخليها تقعد في الفريجيدير تشرب هاد العقدة تاعها ديال marinade des épices اللي درتهم. دوك من بعد نروح للغرنوق المصارن، نروح لخدمتي الاخرى نكملها. هاي الكبده تاعنا، شوفوا قسم هنا سبقت ديت غير شوية من الريه، ما ديتش منها بزاف. ثاني هاي ديك الكبده الريه ما ديتش منها بزاف، مارينيتها وخليتها تشوى. دوك نجيب لكم la sauce barbecue باش نديرها للكبده. نعاود نحلها واقيلا ما حليتهاش ملاح. هاي درت لها باربيكيو كما راكم تشوفوا. هاي ليك نزيد شوية معاكم. حلفت عليكم، حلفت عليكم ما تمشي. هكذا بقى نبدا ندير بالوحدة. هاهيك هنايا شوفوا ما شاء الله، الله ربي يتقبل الجميع. هادوما التحضيرات اللي راني نوجد فيهم. دوك ندي كلشي للصالون. الكبده تاعنا اللي شويناها، تعرفوا شحال جات بنينه. جات روعه. انا الكبده ما نحبهاش بالفلفل الكحل. رانا كملنا دوقا، جبتكم معايا لطاولة التقديم. كيما راكم تلاحظوا هذه الكبده، هاوليك القلب كيفاش قطعته، هاوليك السلاد. نقول لكم صحة فطوركم وصحة عيدكم والعقوبة لكل عام ان شاء الله يا ربي، يتعاد علينا بالصحة والهنا. وعائلة قريرية كامل نقول لهم صحة عيدكم، وناسي وحبابي نقول لهم كامل كامل صحة عيدكم.